allez-y. السلام عليكم. دونك حنا مع السي البشير الان بغينا ندير واحد لابيرسي، واحد خلاصه القول على جي اس تي. كاين شي حوايج ديجا كاينين كيعرفوهم البعض، وكاين شي حوايج زدناهم. دونك لو بيت ديال جي اس تي هو باش يكون عندنا لافورماسيون اون طون ريال، داكشي اون ايدي على سكي سباس دون لا جورني، كو سوا بالنسبه المهمه بالنسبه لي تكنيسيان، باسكو عنده غيدير شي انترفونسيون يقدر يلقى ليستوريك باغ دات باغ ايكيبمون باغ اكسيتيرا، يقدر يمشي للماتيريال يعرف اللوكاليزاسيون ديال الماتيريال. هذه المساله هذه غتساعدو، هاد الجي اس تي غتساعدو في اس ام اس، باش كنمشي الاس ام اس الى في ان اسيستونس تليفونيك ولا مشى لان سيت غيقدر يدخل الماتيريال يجبد بعدا نيميرو دو سيري، يعرف ليستوريك ديالو، يعرف شنو المشاكل اللي كان في ان ايكيبمون اكسيتيرا. دونك سي امبورطون واحد القضيه باش الاول في بادئ هذه بدء هو خاص حنا نولفوا انه شاك جور درت اون اوبيراسيون جو لونجستر سيرفيس ريكوست كنديرو في اس ام اس. في اس ام اس هنا كندخل الانترفونسيون كنسجلها، كاين انترفونسيون كيراتيف بريفونتيك اكسيتيرا، وعندي لاكسي البلانين هنا كاع المسائل اللي عندي متعلقه بها، عندي لاكسي لا ليست دي بياس، عندي لاكسي البلانين تريمستريال بيرسوناليزي، عندي لاكسي للطابلو دو سيرفيس اكسيتيرا. دونك بون كاين شي حوايج غادي نذكر عليهم سي بشير. غير بالنسبه لا كونسوماسيون كاين عندنا 3 ماغازان، كاين مراكش وكازا ترازير، كازا ترازير، كازا محمد 5 وطونجي. بعد كنديروا ان ايكيبمون كنصيفطو غيتكونسوما في طونجي ولا مراكش ولا في كازا محمد 5 ولا كنصيفطو سكون ابل ان ترونسفير. بعد كاين دونك الكونسوماسيون كدار ابارتير دو ستوك في هذيك انترفونسيون لا ديرنيير ايتاب. بعد كنصيفطو مثلا ماتيريال شي مع شي واحد الوجده ولا فاس باش يدير لنا هذا، كندير سكون ابل، بعد كيدير سيرفيس ريكويست، كيدير دوموند ميز ا ديسبوزيسيون، كيدخل فيها السيرفيس ريكويست، وحنا كندير ليه ميز ديسبوزيسيون تبقى ا سا ديسبوزيسيون. دونك لا كونسوماسيون غدا ابارتير دو ميز ا ديسبوزيسيون. داكور. دونك هذا هو خلاصه القول. حنا بغينا ان سيستيم اللي يكون اون طون ريال. درنا كونسوماسيون اليوم غتبان عندي اليوم، ما خصنيش نخلي رابورت من بعد، ما خصنيش Surtout نخلي. pour n'oublions pas le stock que j'ai عند سميت وسميت a le droit de voir ce qu'on fait avec. donc خصنا يكون عندنا باش نجاوبوهم en temps réel. الا سمحت السي مهدي باش نبداو لان ما غاديش يكون عندنا الوقت اكثر. دابا غير خصكم تعرفوا بلي كاين دو موني، كاين لو موني ديال كاين 3 موني. كاين لو موني ديال السنترال اللي كيديروا لكم لي ترونسفير وكيديروا لكم لي ميز ديسبوزيسيون. كاين لو موني ديال التكنيسيان، وكل مره حنا كنزيدو لكم شي حاجه. Le menu technicien fait les interventions, fait la mise à disposition, le planning, fait le tableau de service ou le planning trimestriel ou le Mohamed 5. وكاين الماتيريال باش تعرفوا لي زيكيبمون اللي كاينين اي لي بياس دو ريشونج. هذا كاع ليست دي زيكيبمون داكشي. دونك هادو نشوفوا مساهلين. عندكم كاع لي زيكيبمون كاينين هنايا، عندكم كاع لي بياس دو ريشونج كاينين هنايا avec la désignation ديالهم avec هذا. اي نورمالمون كاين لي ميز ا ديسبوزيسيون. لي ميز ا ديسبوزيسيون ملي كيكون محتاجين شي حاجه خصكم ديروا اون دوموند دو ميز ا ديسبوزيسيون باش تكون عندكم مثلا غادي ميسيون لشي بلاصه كتاخذوا معكم دي ماتيريال ميز ا ديسبوزيسيون. دونك فو فيت اون دوموند هنا نورمالمون فو كتختاروا البرودوي اللي خصكم، فو فاليدي اي كون فو فاليدي نورمالمون كتقول لي برودوي ها هو لاكيزيسيون ديالو شنو هو النيميرو ريكويست، السيرفيس ريكويست اللي هضر عليه السي مهدي. مثلا جو سي با لا كونتيتي مثلا وحده ولا جوج ولا اللي كاين ليكيبمون اللي غادي تستعملوا فيه. مثلا هنا اختارينا هذه دونك هذه كتصلح غير العيون. مثلا موتيف ا انستالي لو باغ اكزومبل لو 2 ولا شي حاجه اي كونفيرمي. اون فوا كونفيرمي غادي تجيك بانه راك ها لا ليست دوموندي ايتترا ايتترا. كتجيك هنا باش الا كنتي شي غلطه تقدر تصححها توجور. اون فوا في تيرميني غادي تقول غادي تخرجك لو بون et la date si c'est aujourd'hui c'est ça, si vous que vous mais sinon vous pouvez la changer et vous l'envoyer. Une fois vous l'envoyez كتجيك هنا toujours كتشوف تحقق واش فريمون تي encore une autre fois pour modifier ou pour changer. vous pouvez éditer, vous pouvez effacer etc. Une fois vous faites enregistrer كتسجل في la demande وكتمشي لعند كتمشي un message, vous envoyez un message en même temps à tout le monde. mais vous vous envoyez monsieur X a fait une demande باش حتى ما شافوهاش في la base de données كيعرفوها comme ça. je ne vais pas l'envoyer parce que je suis en train de je reviens الا سمحتي
سمعتي سي بشير وي انا واحد القضيه هاد نيميرو دو سيرفيس دو كيست هو اللي كندخلو اون جينيرال بعد كندير لانترفونسيون يلاه كنساليها الا كنت ديجا سيرفيس اوردر بعد كندير ان رابور في اس ام اس ديك الساعه كنبدل حيت في الانترفونسيون كنقدر نبدل كندير موديفي كنمشي ندخل السيرفيس اوردر au lieu de service request. Donc, le service request, c'est le même en général اللي كندخلو في l'intervention في حالة مازال ما بس كملتش ما وصلش لانترفونسيون، بروكا غنوصل لانترفونسيون. لا باش انا جو جوست فير ليزون ما بين السيرفيس ريكويست والسيرفيس اوردر بان سي نيميرو بروفيزوار اللي كنستعملوه باش كنقولوا سميت لان حنا راه بدينا واحد لو طرافاي لوغسكيل فا اتر فيناليزي غادي يولي ان ورك اوردر فهمتي يولي ان ورك اوردر هو اللي كنعاودو نديرو في الرابور دانترفونسيون في الموني كتلقى لتحت اون ايديت لي رابور دانترفونسيون لو تكنيسيان يقدر يمشي لو رابور دانترفونسيون لان غادي الزوم غادي يحبس علينا. دونك اون فوا تو سويت مي دوموند ها هما نشوفوا لي دوموند اللي درنا ها هو كاينين ها هو عاد درناه. دونك فو بوفي توجور فوار فو دوموند اي لي دوموند اون فوا كي سون ساتيسفي ما يبقاوش يبانوا هنايا بيان سير. دونك فو بوفي توجور كريي فو دوموند اي فو بوفي لي فوار اي بوي vous pouvez voir les mises à disposition. D'abord, vous allez voir que les demandes, tout ce qui est mis à sa disposition sont là. Surtout ceux qui restent, les mises à disposition, les mapkaouch, vous l'avez installé, mais qui juste. Vous pouvez quand même voir les installer ou les choses, mais le plus important, c'est ce qui reste. يعني toutes les demandes qui sont mises à disposition. D'ailleurs, je vous invite, les techniciens sont invités à voir vraiment واش هادشي باقي لهم ولا راه انستالوه ils n'ont pas déclaré. هادشي هذا هو اللي بيت علاش درنا لابليكاسيون باش ما يبقاش حتى شي واحد عنده محسوب عليه شي حاجه وهي ما عندوش. هو من بعد اون فير اون سورت كو غادي يبقى يبان غير داكشي اللي ريست. لا دابا كيبان غير اللي ريست ما كيبانش شي حاجه اخرى. هما كلهم هادو كلهم يريست مادام حيدنا هذيك القضيه ديال تو دابا اون ا كو سكي ريست. Puis les interventions. Les interventions, normalement, quand il dit chez intervention, l'insan خصو يدير nouvelle, يدير مثلا supposons créative ou la trimestrielle, je prends un aéroport et je fais le work order. مثلا سمحتي لي واحد 10 سكوند سي البشير سمح لي غنقاطعك. الو كتسمعني؟ غير هو هاد التيب دانترفونسيون خصنا نفرقوا ما بين حيت اللي جيتي تشوف لو طون اللي كنديرو في الايروبور راه ما كنديروش فقط البريفونتيف ما كنديروش فقط الكيراتيف. مثلا كندوزو مثلا واحد 24 اور مثلا في الايروبور راه خاصنا نكونوا بلو بريسي. كاين دي انترفونسيون بحال لا بانتور بحال ترانسفير ديال ماشين بتيت فيريفيكاسيون ندخلوهم في اوتر. كاين واحد كاينه اوتر ما كنيوتيليزاش بزاف يفو لا ميتر باسكو الا ما درناهاش ما تبقاش عندنا ليستوريك. مثلا الماشين حولناها من تري باجاج لاكسي بي ان تي ما درناش هنا ما تبقاش عندنا ما نشوفوهاش. مثلا غتكون في شي ورقه ولا غتكون في ان ميل ولا ان اس ام اس ولا شي حاجه ولكن الا ما درتهاش هنا راه ما تبانش. ديجا جوج الناس داروها ولا 3 جي. فوالا سي كيك شوز دو تري امبورطون. داكور اوكي. دونك هاد الورك اوردر اللي زدناه اللي هضر عليه سيمهدي دونك زدناه هنايا. Et vous pouvez bien sûr choisir l'équipement. D'abord, اختارنا Agadir, donc radio que les équipements d'Agadir. Vous remplissez HADA, vous remplissez tout ça. Moi, je vais pas le remplir parce que c'est une démonstration. La date, l'heure de débit, l'heure de fin. Il a quand bien sûr la date par le même jour. غادي هو calcul, غادي يعطيكم تدخلوا la il a درتو la même date ou درتو l'heure de débit ou l'heure de fin. هو calculer la différence. Puis واش كاين سويفي ولا ما كاين سويفي اتسيتيرا اتسيتيرا. الوغ ليسونسيال هذا راكو عرفتوه ديجا. مي ايسي ها هو عندنا هنايا محيت درت انا دو فوا نورمالمون غادي نحيد وحده. بون دابا ملي نوصلوا هنا كاين جوج الحوايج. كاين اما ناخذوا لي بياس من لا ميز ا ديسبوزيسيون اما من البياس دو ستوك. دابا الا كان الانسان عنده بحال دابا السي لوهام عنده لي ميز ا ديسبوزيسيون راه شفناهم قبيله يستعمل هذا يقدر ويختار اي وحده من هادو يختار وحده من هادو ولا جوج ولا ثلاثه اللي بغا وغادي يطلعوا هنايا. الا ما سيبوزون ما عنده والو يسيفي باش يرجع اون اريير بهادي يرجع اون اريير ويولي لهاد البلاصه اللي يدير بياس دي ستوك. بياس دي ستوك غادي يختار لا بياس اللي بغا فاليدي وهنا بيان سير غادي يختار كيل ستوك
واش من السونتر يبان لي بحال النواصر الا كان عندكم في النواصر ديجا يفو ميو يوتيليزي ديال النواصر. الا ما كانش عندكم بيان سير ولا كان الا كان له اسم في طنجه راه يدير طنجه، الا كان في مراكش يدير في مراكش داكشي. اي il confirme pardon ما درتش لا كونتيتي بيان سير اللي عطاني ايرور باسكو ما درتش كونتيتي. جو ريفيان pardon فاليدي بيان سير خصني ندير لا كونتيتي ضروري. الا ما درتش لا كونتيتي راه ما يقبلش. مثلا محمد 5 et je fais ça et j'enregistre. Une fois j'enregistre, on va trouver l'intervention. On va dire un message comme quoi Monsieur X a fait de type tatati et le message normalement qui avec les détails et même les pièces même la pièce utilisée. دونك هنا لو ديتاي افون ما كانش كيعطي لو ديتاي. دابا زدنا لا درت مثلا بريفونتيف ولا كي درت افيك شونجمون دو بياس كيخرج في الميل لي جون كونسيرن كيخرج لي كاع لو ديتاي داكشي اللي دار لا بياس كونسيرن. سي تري امبورطون باسكو لانفورماسيون جو الميل لانه سي uniquement une démonstration. مي الا بغيت نشوف الانترفونسيون ديالي يسيفي دو فير اديت انترفونسيون وغادي تجيك هي التاليه هي هذه اللي درنا تخرج منها الرابور. الا بغيت تخرج منها الرابور ولا بغيتي تصححها vous pouvez toujours هيا وشنو درناه. vous pouvez toujours corriger et si vous êtes satisfait vous faites l'edit intervention ترجعوا هنا et vous l'imprimez. Normalement vous pouvez l'imprimer et vous la faites signer et il y a tout. Je pense que pour ne pas être très long, on s'arrête là. À moins que si le matériel bien sûr le planning les mises à disposition les interventions. كل مرة نزيد لكم واحد حتى لي ستوك غادي نزيدهم لكم في التالي ولكن pour le moment راه حنا خصنا حتى يكون داكشي مزيان. يعني quand les choses se font en temps réel غادي يكون عندنا le stock exact. Et là, on peut vous faire par chaque fois, on va vous donner qui vous intéresse. Merci pour votre attention. La question, on a le planning, on a le point là, on dit une question. Le planning là, on a fait ensemble le trimestriel qui est nominatif. Mais si on avant que de par les dates, parce que Smith nous ont demandé de leur donner des plannings nominatifs, parce que ils ont envoyé directement l'agenda de Smith, de SMS, des work orders. Pour que chaque technicien ait son agenda SMS.